اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم بنات؟ شخباركم؟ اليوم عندي روتين. طبعا عندي هذا الملحق مال ال sink، راح هذا كله انزله واغسله. يعني هو نظيف وانا دايما استعملهن دائما، بس شنو، اريد اغسل هاي السلات، يعني هاي السلات هاي مالت المواعين بدي اغسلهن. اذا كلها راح انزلهن واغسلهن. خليتهم المواعين، اغسل هاي السله. انا ما اغسل هاي السله. هسه راح ابدي اغسله بالمي، وهسه كملته بعد ما غسلت هذا الملحق ونشفته. هيك صار. طبعا بنات، انا انظف الكاونتر بهاي الخلطه، اذا تردوها موجوده بالقناه، انا معتمده عليها، يعني انصحكم بيها، تجنن. هسه وين نروح؟ نروح نخبز. تعالوا شوفوا خبزي. اعرف اخبز بنات. من تحب العجين؟ من تحب تعجن؟ من تعرف تخبز؟ طب ما شاء الله، اكيد كلكم تعرفون تخبزون. انا نسيكم ماس على الخبز. بسم الله الرحمن الرحيم. والله سولفونا كل ايش قد تخبزون. انا بالنسبه لي كل يومين اخبز، لان احنا بصراحه ما نحب الخبز من برا، ما ناكله، ما نحب نشتري خبز من برا، يعني مو طيب. شنو رايكم بالشنقي؟ نشجع، يلا وحده تشجع الثانيه حتى تقومون تعجنن وتخبزن. بنات، يعني هي كل من طريقتها من تشنقي العجين. انا بالنسبه لي هاي طريقتي، هيك اسويها والفها. هسه هذا بعد ما شنكتها بنات، انتو بالاخير هم تطلع عندكم هيك هاي صغيرونه، حنايه تبقى صغيره. هاي دائما اذا بالبيت شهادي تعاركون على هاي الصغيرونه. هسه خليكم وين راح اشوفكم خبزي، قولوا لي شنو رايكم بيه. هسه راح نبدي نخبز. ان شاء الله يعجبكم بنات خبزي، قولوا لي شنو رايكم بيه. طبعا انا من اخبز مرات، يعني مو دائما، شويه ابلل ايدي بزيت. ليش؟ حتى الخبزه يصير بيها لمعه كرفه. شنو رايكم بخبزي؟ انتهينا بالقرصه الثانيه. احنا ليش ايش نسوي؟ نحطه بالشنقه هيك على مود الهواء اللي فيها يطلع وتجي خبزه عدله، يعني مو ناس عاليه وناس ما اعرف شنو. بس راح اسوي خبزه بالسمسم، خبزه بالسمسم اليوم. بس راح اسوي خبزه بالسمسم. هاي القرصه الثانيه. من يحب خبزه بالسمسم؟ طيب، يعني الشاي هذا خبزه بالسمسم. بنات انا السمسم يعني شويه احمصه يلا اخبز، يعني اخلي بيه الخبز حتى يطلع، يعني يصير طعمه اطيب من ما تخلينه هيك بدون حمص. بنات هاي اللي تخلون عليها سمسم شويه بزيت واقلبها هنا واضل هيك اضغط عليها حتى شنو يصير بيها هواي سمسم. هاي الطريقه. هسه راح نخبزها بعض ونظل على كيفك بعض. وهذا خبزي، قولوا لي شنو رايكم بيه. وهذا الخبز السمسم، ان شاء الله عجبكم. شجعوني، انا اعرف اخبز لو ما اعرف. شو هنا بالبيت يقولوا لي ما تعرفين تخبزين، يعني لا والله كلش طيب. يعني متعافين علي ما اعرف شنو، يقولوا لي مو خوش، يعني خبزك مو شيء صحيح، لو ما يريدون يكبرون راسي. يلا بنات ان شاء الله عجبكم. طبعا انا حتى حبيت اسوي لكم واهس على هاي فقرة الخبز. هلا بنات، شلونكم؟ طبعا اليوم هاي اخر زوليتين عندي بالبيت راح اغسلهن. وطبعا هسه دنيا الليل، انا اغسلهن بالليل، يعني ما عندي وقت الظهر او الصبح، فاغسلهن بالليل وحتى ان شاء الله نشرهن ونخلص من عندهن. هاي اخر زوليتين. هاي زولية، وجوا هنا هاي الثانية. ان شاء الله نغسلهن ونخلص من هذا. هسه بنات راح نخلصها. طبعا حلوة شغلة واحد يغسل الفراش بالليل، حتى شنو الظهر الصبح يشتغله بغير شغل، ولو الشغل ما يخلص قبل رمضان هم نخلص من الفراش الثقيل اللي بالبيت. ان شاء الله يعجبكم هذا الروتين بنات، تشجعون. طبعا هو تحفيزي مو تعلوم، يعني ماكو وحده ما تعرف تشتغل، حتى شنو نسوي لكم واهس. ان شاء الله يعجبكم. هسه بدينا بهاي الثانية نغسلها. طبعا حلو غسل الليل بنات، مثلا ما عندكم مجال على السطح على الجلوب واغسل فراش من شر يبس، يوم واحد يبس الفراش.